السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كيف دايرين الإخوان؟ إن شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. اليوم جينا وجبنا لكم فيديو جديد ومع سكوتر جديد اللي كنتو كتنتظروا بواحد فارغ الصبر. اذا مرحبا بكم في هاد la vidéo هذا، حيت دائما كنوفر لكم احدث وافضل المنتجات تبارك الله. السكوتر اللي جابته شركة البيكان ميرو راه بدا كيدخل للسوق، وموديل اللي هو ممتاز اللي بزاف من الناس كانوا كينتظروه. اذا بالنسبة للعرض، بالنسبة لهذا الفيديو هذا خوتي، غادي نشوفوا العرض ديال السكوتر والمميزات ديالو، التفاصيل التقنية، أيضا التصميم والراحة، وكذلك التجربة العملية والتفاصيل الخارجية والاكسسوارات، والسعر ديالو في المغرب شحال واصل، وكذلك السرعة القصوى والسيلندر والشاشة القيادة والاكسسوارات المصاحبة له والضريبة والتأمين السنوي، وأيضا نذكروا واحد تجربة قيادة واقعية. وختاما مرحبا بكم في هذا الفيديو هذا، تبعونا من الاول حتى الاخر باش تستافدوا بزاف ديال المعلومات وتشوفوا بزاف ديال الامور اللي غتنفعكم ان شاء الله بحول الله. بالنسبة للناس اللي ما كتعرفناش، حنا مختصين كل ما كيتعلق الدراجات النارية والسيارات، سواء كانت جديدة ولا فيها تخفيضات الى غير ذلك. الا كنتي مهتم اخي اختي، ما عليك الا باش تابونا معنا في القناة ودير j'aime و partage كذلك، وتفعل الجرس باش ديما يوصلك الجديد ان شاء الله. نبداو على بركة الله، غنبداو بعرض ديال السكوتر والمميزات ديالو. اليوم غادي نعرفكم اخوتي على السكوتر ميرو من شركة البيكان اللي جاب لا رخصه السياقه بالمحرك 49 سي سي. فهاد السكوتر كيكون مناسب بزاف للشباب والكبار على حد سواء، ومتوفر مجموعة من الميزات الرائعة اللي كتخليه واحد الخيار مثالي للتنقل داخل المدينة. فالتفاصيل التقنية ديالو هي خوتي، فنبداو بالمحرك ديالو، السعة ديالو 49 سي سي كما قلنا مسبقا. سكوتر اقتصادي ومناسب للتنقلات اليوميه. السرعة القصوى ديالو كتوصل حوالي 45 كيلومتر في الساعه. فيه الفرانات disque قدام اللور، ونظام ايضا تعليق ممتاز كيضمن لك واحد الراحة تامة ملي كتكون كتسوق هذا السكوتر هذا الرائع. ال compteur digital كيقدم جميع المعلومات الضرورية بشكل واضح وسهل القراءة. التصميم والراحة، نشوفوا ال coussins ديالو مريحين وواسعين، مناسب حتى الاشخاص اللي عندهم الطول او الوزن الزائد. تصميم عصري كيشبه ال CH، كيوفر لك واحد الراحة والاناقه في نفس الوقت. بلاستيك الخارجي بواحد الجودة عالية وكيعطي واحد المظهر زوين وانيق للسكوتر. التجربة العمليه الاخوان، جينا نديرو واحد الدويره خفيفة بهذا السكوتر هذا باش تشوفوا كيفاش كيتميز بالثبات والسهوله والتحكم، بالاضافة للاضاءة القوية ديالو اللي كتخليك تشوف الطريق بواحد الوضوح حتى في الليل. التفاصيل الخارجية والاكسسوارات، بالنسبة للسكوتر فهو كيجي مع فاليزا ديالو فيها مرايات كبيرة وسهلة التعديل، بالاضافة للبلاستيك finition بجوده عاليه. الاضواء LED كتزيد من الجمالية ديال السكوتر وكتساعد في الرؤية الليليه. غتلقاو ايضا في هاد الاكسسوارات الخارجية ديالو ايضا منفذ ديال USB باش تشارجي التليفون ديالك، وواحد الحامل خاص لل casque. اما بالنسبة للسرعه القصوى ونوعية المحرك والسعة ديالو، السرعة القصوى خوتي كتوصل لحوالي 45 كم في الساعه. النوعية ديال المحرك بنزين، السعة ديال المحرك 49 سي سي. بالنسبة لشاشه القيادة والسيلندر، شاشة القيادة digital كتعرض جميع المعلومات الضرورية بشكل واضح. سيلندر، محرك اللي عنده سيلندر واحد. الاكسسوارات المصاحبه، السكوتر كيجي مع مجموعة من الاكسسوارات المفيده، مثلا النظام الصوتي اللي هو متطور، المنفذ ديال ال USB، الحامل ديال الهاتف، مكان ديال التخزين ديال ال casque ديالك. الحامل ديال الاكياس كذلك، المراية قابله للتعديل، اضواء LED. اما بالنسبة للضريبه والتامين السنوي اخوتي اخواتاتي، الضريبة السنوية حوالي 700 درهم مغربية. بالنسبة للتامين السنوي بين 1465 درهم التأمين الكامل. أما السعر في المغرب لسنة 2024 فهو 17700 درهم مغربي. تجربة قيادة واقعية. إذا جربنا هذا السكوتر وكانت تجربة رائعة. سكوتر كتميز بالثبات والراحة والتحكم السهل بفضل المراية ديالو الكبيرة والإضاءة القوية. القيادة كانت سلسة وملائمة للتنقل اليومي داخل المدينة. المحرك كان هادئ واقتصادي في استهلاك الوقود، اللي هو استهلاك مدهش، ما كيستهلكش بزاف. ختاما، تبارك الله، سكوتر ميرو من شركة البيكان هو الاختيار المثالي لكاع اللي كيقلبوا على واحد وسيلة نقل اقتصادية وعملية داخل المدينة. نتمنى باش يكون هذا الفيديو قد نال الاعجاب ديالكم اخوتي، فالله يخليكم ما تنسوش تابوناو معنا وديروا لايك للفيديو وخليو لينا commentaire وبارطاجيو مع اصحابكم وفعلوا الجرس باش ديما يوصلكم الجديد. ومرحبا بكم في اي وقت القناة ديالنا، وحنا في انتظار الاقتراحات ديالكم. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.